السلام عليكم، نتمنى الكل يكون بألف خير. اليوم ما جيت وجبت لكم معايا واحد الكريم ديال العنايه بالعينين، ولكن قبل ما غادي نبدا معكم الشرح ديال هذا الكريم هذا والطريقه ديال الاستعمال ديالو، غادي نجاوب على التساؤلات ديال بعض الاخوات اللي سولوني علاش تنتعطل عليكم ما تنحطش بزاف ديال المنتوجات او وصفات. بصراحه ماشي تنتعطل عليكم، سمحوا لي على هذه القضيه هذه، ولكن ما تنبغيش مثلا اي حاجه شفتها مثلا باش نجيبها ونحطها في الفيديو ونقعد نشكر فيها وانا اصلا ما عارفاهاش يعني النتيجه ديالها كيفاش غادي تكون، حتى تنجربها عليا وتلقى النتيجه ديالها مزيانه عاد تنحطها. يعني كيف ما استفدت منها انا تستفدوا منها حتى نتوما، يعني باش ما تجيش شي اخت تعلق ليا تقول لي لا انت راكي غير كذابه، ولا هذه ما تنبغيش نسمعها. حتى نجربوا عليا عاد ديك الساعات نحطوا لكم باش حتى نتوما تستفدوا منه كيف ما استفدت منه انا. ودابا نرجعوا للكريم ديالنا. هذا الكريم البنات يجي في هذا الكرتونه على هذا الشكل هذا. هذه هي الكرتونه ديالو كيف ما تشوفوا، والعبوه الدخلانيه تتكون على هذا الشكل هذا. بالنسبه لهذا الكريم هذا البنات بصراحه تنصحكم به بزاف لانني انا استفدت منه. كان عندي واحد شويه ديال اللسان، وكذلك بعض المرات كان تيكون عندي انتفاخ في العينين ديالي. بالنسبه للبنات اللي تيعانيوا من انتفاخ تحت العينين تنصحهم به يعني بزاف، وكذلك شويه ديال لي سيرم بالنسبه لي انا يعني بداو تيقلالوا. يعني البنات اللي عندهم لي سيرم غادي يلاحظوا الفرق بهذا المنتج هذا، ولكن خصنا الانضباط عليه. يعني ماشي غادي ديريه مثلا سيمانه ولا جوج وتقولي صافي راه ما قضى لي شي الغرض، بالعكس خصك تداومي عليه وغادي تلقاي فرق كبير ما بين الاول وما بين يعني من بعد يعني قبل وبعد الاستعمال ديال هذا المنتج هذا. بالنسبه لطريقه الاستعمال ديالو البنات، كيف ما ديما اي منتج او اي كريم يعني قبل ما ديريه حتى تغسلي وجهك مزيان عاد ديريه. وهذا الكريم هذا يعني ديريه في الصباح وبالليل. يعني اللي تتعرف الالمانيه تقرا غير شنو تيكونوا حاطين هنايا من اللون، ما عرفتش واش تيبان لكم مزيان ولا لا. يعني دايرين مورغان وابند. بالنسبه للبنات اللي في المغرب منتجات باليه راها كاينه في المغرب. يعني هذا تيدار غير في الصباح وبالليل، ولكن من بعد ما تغسلي وجهك مزيان. اللي زوين فيه بانه فيه فيتامين او، فيتامين سي، زهره اللوتوس، الالوفيرا. يعني تي ما عرفتش كيفاش نقولها لكم، ولكن يحمي البشره ديال الجليده ديال الصغيور اللي الرقيقه اللي عندنا من تحت العين ديالنا. زوين بزاف كيف ما قلت لكم. والبنات اللي فيهم حساسيه يعني ما يخافوش، لان يعني بارفيوم فراي، يعني ما فيه حتى شي بارفيوم ولا هذا. بالنسبه للبنات اللي سولوني على الماركه ديال باليه، موجوده غير في الدي ام لسوء الحظ، يعني ما كايناش في الروسمان، لان الدي ام مشهوره بماركه باليه. الروسمان عندهم ايزانا، اما باليه معروفه غير في الدي ام. وبالنسبه للبنات اللي في المغرب راه هاد الماركه هذه موجوده عند الدروغريه اللي كاينين في المغرب تيبيعوها، ولكن للاسف تيبيعوا يعني بواحد الشكل اللي هو غالي بزاف بالمقارنه مع هنايا. يمكن نظرا للجمارك ولا يعني هما كيفاش يحسبوها، يعني بالنسبه للضرائب اللي تيخلصوا داكشي. اما هنايا البنات كيف ما قلت لكم موجوده في الدي ام، ما موجوداش في شي بلاصه اخرى. مع ان تنرجع نقول للبنات اللي تيقول لك لا باليه رخيصه، وهذه رخيصه ولكن عندهم منتجات
بصراحه اللي هي زوينه زوينه زوينه، وحسن من اللي غاليه ب1000 درجه، لان جربت الغالي وجربت الرخيص. بعض المرات غالي تيكون مزيان، وبعض المرات الرخيص تيكون مزيان. راه ماشي نشدوها بان صافي هذه رخيصه لا خايبه، بالعكس. ولهذا البنات نتمنى ما نكونش طولت عليكم، ونتمنى بان الفيديوهات اللي تنحط لكم يفيدوكم وتلقاو عليهم نتيجه كيف ما انا تلقى عليهم نتيجه. شو كنت باغا نقول لكم بالنسبه للبنات اللي مشاركين في القناه، نتمنى عليكم بانكم تحطوا التعليقات ديالكم، يا ايجابيه يا سلبيه، تفرحوني بزاف. اللي عنده استفسار كذلك بكل فرح نجاوبها عليه. وبالنسبه اللي مازال ما شاركش في القناه يشارك مرحبا به، واللي عجبو الفيديو يدير لايك، وما نطولش عليكم والسلام عليكم.